مرحبا، اليوم عندنا معلومات عن شراب سلفودين أو ميوكوسولف أو برومهكسين. طبعا هذا شراب يعالج القحة المصحوبة بالبلغم، يعني طارد للبلغم. فايش راح يسوي هذا العلاج؟ راح يقلل لزوجة البلغم، فبالتالي راح تقدر تتخلص منه أثناء السعال بسهولة. فإذا تخلصت منه راح تقدر توقف الشراب يعني نهائيا. فاستخدامه 3 مرات باليوم بعد الأكل. بالنسبة لأعمار 12 سنة فما فوق 5 سيسي، من 6 سنوات إلى 12 سنة 3 سيسي 3 مرات باليوم بعد الأكل. بالنسبة للاستخدام تحت ال5 سنوات الأفضل الطبيب الأخصائي يصرفه، يعني إلا بحالات يعني يشوف الطبيب الأخصائي هذا الشراب محتاج جدا الطفل يلا يستخدمه. بالنسبة لاستخدام أثناء الحمل، ما يستخدم أثناء الحمل ولا أثناء الرضاعة، وآثاره جانبية معروفة مثل ألم بالمعدة، مرات يصير إسهال خفيف، مرات يصير سوء هضم. فإذا استفدتوا تابعونا في أمان الله. طبعا علاج قحة بلغم.